كاين شي حاجه، بيع ولا شاري معاهم، ما داروا بحسابنا والو، لا اعضاء ولا رئيس ولا غير ذلك. الحقره هذه والله لا حقره وكبيره كاع عملونا، ما بقاش كاين، بقينا نسمعوا عندهم تا جرام كاع. لعل الرئيس اللي هذا. هادشي المسؤولين يشوفوا هاد الحاله، هذا الضغط علينا هنايا حشومه. دابا المواطنين دابا ما بقينا ندوزو لا غلم ولا بهيم، الرموز ديال المدرسة ولا اللي طاح في شي واد يغبر لينا، راه لا حاله لا يرثى لها. وهاد الاراضي كاملة مشات، دابا ولات عندنا حنا غرق. دابا لا بغينا نهودوا من الدوار ديالنا ولات عندنا 8 متر ولتحت غرق الا بغينا نهودوا. يعني ردوا كاريان، هذا ماشي ما بقاش واد. كاريان ما بقاش واد، راه ولا كاريان. ولا الضغط اخويا حشومه. وهاد العجاجه هما اللي دايرين هاد، هما اللي دايرين هاد الحالة كاملة، ما بقات لا توقع. مشينا للرئيس قال لك اسيدي غتجي لجنة من العمالة غدير لكم غتفعل لكم. مشات باقي لحد الان. ها الكاريان الاول، الكاريان الثاني فين بداو ثاني عاد الروضة عاد المقبرة، جرينا عليهم من عاد المقبرة، بغا يهبشوا على المقبرة بغا يطيح، ويلا واحد المحسن صوب لينا المقبرة بغا يطيحوا لنا الحيط ديالها. راه هادشي عيب اخويا استاذ. واخا ملي كتحملوا المسؤولية في هادشي الحاج؟ ولا كنتحمل المسؤولية، لا خصنا الجماعة تبالي بينا، راه الجماعة ما كاينش. واش نمشيو واحد العامل؟ واش هاد الناس عندهم شي رخصه؟ ما عرفنا واش عندهم شي ترخيص ولا ما عندهم، ما عرفنا واش عندهم ترخيص ولا لا. الا كان ترخيص يعطيهم هذا القانون. الا كان ترخيص الحاج راه كيكونوا مساطير ديال الترخيص. رحم والديك، الا كان ترخيص وعطاهم هذا القانون هذا ديال هذا الحفر كله، هذا المتر وهذا الغرق، الا عطاهم القانون اخويا. خلي شحال ديال الغرق تقريبا يكون في هذا الواد هذه؟ 8 متر غرق لتحت اللي هابطة، اللي هابطة. وشوف شحال جايين، راه جايين وشهرين، هذه مده شهرين هما خدامين، راه حشومه وعيب كاع. فين كيديو هذا التراب هذا؟ كيديو قال كيصلحوا في الطرقان، ما عرفنا الطرقان فين كاينين، واش يبيعوه ولا الله اعلم بينا وبهم. لا حول ولا قوة. وانت تشوف هذه الحالة استاذ، راه حقره هذه والله لا حقره وكبيره كاع، حقره وكبيره كاع. دابا هملونا كاع، وهملونا خطره وحده كاع، والله لا هملونا، ما بقاش كاين، بقينا نسمعوا عندهم تا جرام كاع. وفينهم عولنا على الرئيس اللي ها واحد خر كاريان خرجتي، هذا كاميو راه ديز كاريان خر غيبداو، خاصك تمشي ليا ليه وتشوفي حدا المقبرة ملي بداو ثاني كاريان خر. وقلنا هذا مثلا في طريق الحد. عامة هذيك خليهم يتعاونوا عليها، نتعاونوا عليها عامة. ولكن خصهم يمشي يشريو من يعني الغرق، هذا الغرق بزاف، الغرق بزاف وحشومه والضياع. عاوتاني ملي كيجي الواد، ملي غيجي الواد راه حنا في واحد الحالة لا يرثى لها، غيجر لينا الضراب ديالنا، الارض ديالنا كاملة يجرها يجي يعمر هادشي. غيجر البلاد اصلية. وتعرف البلاد دابا شحال كتسوى، راه ما بقيتيش غرام ديال التراب ما بقيت تلقاه هنايا، راه كيسوى الملايين، كاين الرجال اللي كيشريو فيه بالملايين دابا. واخا رسالتكم لمن توجهوها؟ نوجهوها العامل لحد الان، سيد العامل، سيد العامل لحد الان نوجهوا ليه هذه الحالة، الا كانت من حقه اخويا الاجراء لينا هادشي، راه حنا متايبين له، غنمشيو للرباط. والسلطة المحلية في نظرك ما في خبراش هادشي؟ السلطة المحلية راه كيشوفوا كيديروا، يعني الشيخ المقدم القايد كلشي كيشوفوا الحالة، كلشي كيشوف هذا العجاج، كيشوفوا هذه المصيبة، كيشوف نهار السوق الناس كيفاش كتسوق، كتسوق بواحد الحالة لا يرثى لها. الطريق وحنا كنشوفوا الطريق كلها مازال محفره، محفره الطريق، ما كاين حتى شي اصلاح ابدا. يصلحوا مناطق اخرى ويفسدوا فينا حنا، راه حرام عليهم جيت سيدي ربي سبحانه وتعالى. واليوم اخويا راه غادي نشوفوا ترعيه وغنمشيو للرباط على سيدنا نبركو تما يا خويا. يعني هاد الناس مسؤولين ديال هنا ما دايرينش خدمتهم، مسؤولين ما داروا بحسابنا والو، لا اعضاء ولا رئيس ولا غير ذلك. اليوم اخويا راه غادي نتغلبوا، غادي نمشيو للرباط صافي. شو اسيدي سيدنا نبركو تما حتى يجوا يشوفوا حالتنا، يصيفط لنا لجنة تشوف حالتنا. راه فضيحة الحاج، راه فضيحة استاذ، راه فضيحة استاذ، والله الا كارثة عظمى كاع، راه كارثة. ياك جيتي واقف معنا دابا ما قدرتيش توقف دقيقة بلا جاج. شوف الحالة استاذ، شوف الحالة كيف، شوف الحالة استاذ، شوف الحالة الله يرحمك، شوف الحالة كيفاش دايرة. شوف ما تقدرش توقف دابا، ياك فين واقف انا واقف دابا، واقفين بعاد باش نبعدوها من العجاج داك الاخر. الله يرحم والدينا. دابا التراب هذا كيديو للطريق، كيديوه كيديو، ما عرفنا كيبيعوا ولا يشريو، مخلصين وكي الله اعلم. شوف الجماعة اش كاين، نهضر الجماعة شوف واش يعني ملي ما وقفوهمش الجماعة وما وقفوهمش السلطة، الا شي حاجة بيعوا ولا شارين معاهم، الا بيعوا وشارين معاهم هما راه حنا في الضرر، هما اللي باعوا يعني راه حنا مضرين. شوف الله يرحم والديك يا استاذ، هذا المنكر راه ما غنسكتوش عليه ولا اليوم ولا غدا. الله يرحم الوالدين ملي جابك لينا الله، راه ما غنسكتوش على هذا الشيء. دخلناك بالله والنبي رسول الله وما قراوك والديك، الا ما دير بحسابنا راه حنا ضرينا بالعقول، ديروا بحسابنا ووصلوا هذا الشيء اللي هما المسؤولين، راه حنا ضرينا الله يرحم الوالدين. وهذا هو الكلام، الله يرحم والدين اللي راه هذا الشيء ما ساكتينش عليه لا اليوم ولا غدا. شنو الجماعة هذه اللي من تابعها؟ الجامعة القصيبه، خميس قصيبه، خميس قصيبه، اقليم سيدي بن نور. اقليم سيدي بن نور، اي قيادة المطران. الله يرحم الوالدين، شوف بحالنا الله يرحم الوالدين.